النهارده. بنبدأ مع بعض المحاضرة يا شباب بالحديث عن الهارت ساوندز. ايه الأصوات اللي أنا بسمعها على القلب؟ هنلاقي أثناء الكاردياك سايكل، وهناخد ملخص على طول للفيزيس الخاصة بالكاردياك سايكل عشان نبقى فاهمين الدنيا ماشية ازاي يا شباب. هنقول during the cardiac cycle بسمع صوتين فقط، الفيرست والسكند هارت ساوند، ده اللي بسمعهم بالسماعة في الظروف الطبيعية. بسمع بالاستيزوسكوب، السماعة لما بحطها على التشيست وول في أماكن، هنقول دلوقتي إيه هي هذه الأماكن. بسمع الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. هل أنا عندي بس الفيرست والسكند هارت ساوند اللي بيسمعوا على القلب؟ لا، في عندي أصوات تانية ولكن في الظروف الطبيعية ما بتسمعش. عندي الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند. الثيرد هارت ساوند ممكن أسمعه على طفل، على الأطفال، ممكن في التشيلدرن الأطفال الصغيرة ممكن أسمع عندهم الثيرد هارت ساوند. أما ممكن أسمع الثيرد هارت ساوند في ظروف مرضية كتيرة جدا بتصيب القلب، زي حالات الهارت فيلير اللي هو الفشل الخاص بالقلب. الفورس هارت ساوند بقى لا يمكن أسمعه في ظروف طبيعية، يبقى الفورس هارت ساوند ده بسمعه فقط في حاجات مرضية. تمام. يبقى أنا عندي كام صوت بسمعهم على القلب؟ عندي كام صوت موجودين على القلب؟ 4: الفيرست والسكند هارت ساوند. نورمالي أنا بسمع الاتنين دول عند كل الناس. تمام. طيب الثيرد هارت ساوند أقدر أسمعه عند شخص طبيعي، لو كان تشايلد طفل صغير ممكن أسمع عنده الثيرد هارت ساوند. الفورس هارد ساوند هقدر اسمعه عند شخص طبيعي؟ لا، يبقى الفورس هارد ساوند وجوده معناه ان في ديزيز، فيه مرض موجود عند هذا الشخص. طيب ايه الحاجات اللي انا بسمعها لما بحط السماعه؟ بسمع صوت اسمه لب وضب، شبيه لهذه الكلمه لب وضب. لب ده بيشكل الفيرست هارت ساوند. تمام. والضب ده بيشكل السكند هارت ساوند. بسمع لب، الصوت ده بسمعه at the onset of ventricular systole، في بداية السيستول. والضب بسمعه بعد نهاية السيستول وفي بداية الدايستول، at the onset of ventricular diastole. تمام. طب الأصوات دي بسمعها ليه؟ ليه بسمع أصوات على القلب؟ تمام. بسمع هذه الأصوات نتيجة الفايبريشن اللي هو الاهتزاز الخاص بالقصبس. انتوا عارفين الفالفز دي ليها قصبس، لما يحصل لها فايبريشن تهتز بتعمل أصوات، هي دي أصوات القلب. يبقى أصوات القلب تنتج من اهتزاز القصبس، خاصة during closure of cusps. طبعا وانت فاتح الباب بتفتحه ما بتعملش صوت، لما بتقفله وتخبطه جامد بتقفله، القفل دايما هو اللي بيعمل صوت. يبقى قفل الفالفز او closure of valves بيعمل صوت. عشان كده الفيرست والسكند هارت ساوند اللي انا بسمعهم بيكونوا نتيجة sudden closure. لما بعمل sudden closure of atrioventricular valves اللي هو mitral والترايكاسبيد valves بيصدر عن ذلك الفيرست هارت ساوند. ولما اعمل sudden closure of semi-lunar valves اللي هي البالمونري والاورتيك valves بينتج عن ذلك السكند هارت ساوند. ملخص الكلام اللي قلناه بقى كده، يبقى انا بسمع كام صوت؟ بسمع في الظروف الطبيعية 2 هارت ساوندز. بسمع 4 ولا 2؟ بسمع 2 فقط في الظروف الطبيعية. ممكن لو طفل صغير أسمع 3، الأول والتاني والثيرد. أما الفورس هارت ساوند لا يمكن إن أنا أسمعه في الظروف الطبيعية. وده سؤال ممكن أسأله لك، هل الفورس هارت ساوند نورمالي أقدر أسمعه عند أي حد؟ تقول لي لا. تمام. طب الثيرد هارت ساوند نورمالي أقدر أسمعه؟ عند التشيلدرن. تمام. وأيضا بسمع الثيرد هارت ساوند والفورس هارت ساوند في الأحوال المرضية للقلب، الناس اللي عندهم أمراض في القلب. نبدأ نتناول بقى الفيرست هارت ساوند. بس قبل ما اخد الفيرست هارت ساوند اذكركم بحاجه اسمها الكاردياك سايكل، موضوع من الموضوعات الهامه جدا اللي لازم نذاكرها بشكل كويس جدا، لانه موضوع مهم هيفيدنا واحنا محتاجين منه حاجات معينه. الكاردياك سايكل دي عباره عن السايكل اللي بتحصل في المره الواحده، اللي هي 8 من 10 من الثانيه. دي سايكل بتمر بفيزز 8. طبعا مش هناخد تفاصيل الكلام ده، مهم ان انا اعرف عندي حاجه اسمها سيستول وحاجه اسمها دايستول. عندي 8 فيزز. الفيز 2 و3 و4 ده بتشكل السيستول، ده السيستول. تمام. والفيزز الباقيه بتشكل الدايستول. الدايستول بيشكل 5 فيزز من ال8، والسيستول بيشكل 3 فيزز. طب ايه هي الفيزز؟ طبعا انتوا حافظينها زي اسمكم. عندنا اول فيز اسمها الاتريال سيستول. اول فيز اسمها ايه؟ اسمها الايه؟ الاتريال سيستول. يبقى اول فيز دي اسمها ايه؟ الاتريال سيستول. وهذه الفيز الاولى اللي يحصل فيها كونتراكشن اوف ايه؟ اوف اتريا، عشان تضخ اخر جزء في الدايستول توصله للفنتريكل. دي اخر جزء، اخر فيز في الدايستول.
تمام. بتضخ اخر جزء موجود في الاتريا، اخر دم موجود في البوث اتريا عشان ينزل للفنتريكل، وينتج عن ذلك صوت اسمه الفورس هارت ساوند، اللي هو نورمالي ما بيسمعش، بيسمع فقط في الاشخاص اللي عندهم ايه، عندهم مشكله في القلب. يبقى في الاتريال سيستول بسمع الفورس هارت ساوند. تمام. طيب ايه تاني؟ عندنا بعد كده ايزو فولومتريك كونتراكشن فيز. في هذه الفيز التو كاسبس الترايكاسبت فالف بيقفل، تمام، وايضا الميترال فالف بيقفل، وبيكون في نفس الوقت قافل البلمونري والاورتيك فالف. يبقى كده الفنتريكل يزيد فيه البريشر، يزيد لحد ما يتخطى البريشر الموجود في الاورطه والبلمونري ارتري. بعد ما يتخطاهم يفتح البلمونري فالف والاورتيك فالف عشان ابدا الفيز اللي بعد كده الماكسيمم ايجيكشن فيز. بعد كده يحصل ريديوسد ايجيكشن وينطلق الدم من الفنتريكلز للاورطه والبلمونري ارتري. في الفيز الخاصه اللي هي الايزو فولومتريك كونتراكشن فيز، في الفيز ده بيقفل الفيرست بيقفل الميترال والترايكاسبيد فالف، وينتج عن ذلك الفيرست هارت ساوند. والفيرست هارت ساوند، تمام، بيسمع في الايزو فولومتريك كونتراكشن فيز، وايضا بيسمع في الماكسيمم رابيد فيلينج فيز في تو فيزز، وده الصوت الوحيد اللي بيسمع في تو فيزز في الكاردياك سايكل، وعشان كده بيكون طويل شويه، فترته 15 من 100 من الثانيه. طب بعد كده نبدأ. خلص السيستول، ده السيستول اللي هو عبارة عن 3 فيزز. يبدأ الدايستول بالبروتو دايستوليك فيز والايزوفولومتريك ريلاكسيشن فيز. وفي هذه الفيز الايزوفولومتريك ريلاكسيشن فيز بيحصل sudden كلوجر للبالمونري والاورتيك فالفز، السيمي ليونار فالف، مما ينتج عنه السكند هارت ساوند. بعد كده يحصل ماكسيمم فيلينج فيز، والماكسيمم فيلينج وتدفق الدم ينتج عنه الثيرد هارت ساوند. يبقى انا من خلال الكاردياك سايكل لازم اكون عارف كل هارت ساوند موجود في انهي مكان من الكاردياك سايكل. الاتريال سيستول فيها الفورس هارت ساوند، الفيرست هارت ساوند موجود في الايزوفولومتريك كونتراكشن فيز اند رابيد ايجيكشن فيز، والسكند هارت ساوند موجود في الايزوفولومتريك ريلاكسيشن فيز، والثيرد هارت ساوند موجود في الماكسيمم فيلينج فيز. نرجع بقى نتناول الفيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند الصوت الاول اللي بسمعه على القلب والاقوى اللي بسمعه في منطقه الايبكس. ايه سببه؟ ايه سبب الفيرست هارت ساوند؟ سببه هو السادن كلوجر اوف mitral and tricuspid valve. لما بيقفل الميترال فالف والترايكاسبيد بسرعه صادن فجأة، بينتج عن ذلك الفيرست هارت ساوند. مكان الفيرست هارت ساوند في السايكل ايه؟ في ستارت اوف فنتريكولار سيستول، في بداية الفنتريكولار سيستول اللي هي في اول فيز في الفنتريكولار سيستول اللي هي ايزو فوليمتريك كونتراكشن فيز، ويمتد للماكسيمم ايجيكشن فيز. طب بسمعه فين؟ بسمعه على الايبكس اوف ذا هارت. افضل مكان بسمع فيه الفيرست هارت ساوند ايبكس اوف ذا هارت، اللي موجوده في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين. طيب السكند هارت ساوند، السكند هارت ساوند ايه سببه؟ سببه الفايبريشن اوف كاسبس. انهي كاسب؟ sudden closure of pulmonary and aortic valve. sudden closure of aortic and pulmonary valves. لما يقفل الاورتيك والبلمونري فالف ينتج عن ذلك سماع السكند هارت ساوند. وده بيحصل امتى؟ بيحصل بعد ما السيستول يخلص at the end او after the end of the systole او in the early ventricular diastole في الايزو فوليمتريك ريلاكسيشن فيز. تمام. طب بافضل مكان بسمع فيه السكند هارت ساوند بسمعه على البيز اوف ذا هارت فوق بقى في السكند انتركوستال سبيس ناحيه الليفت او ناحيه الرايت. ناحيه الليفت، تمام، بيكون البالمونري اريا، وناحيه الرايت بيكون الاورتيك اريا زي ما هناخد بعد شويه. ده افضل مكان بسمع فيه السكند هارت ساوند. ودي مقارنة ما بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. لازم نعرف كل حاجة. الفيرست هارت ساوند سببه ايه؟ sudden closure of atrioventricular valve. لما بيقفل الميترال والترايكاسبيد فالف ينتج عنه الفيرست هارت ساوند. طب بيحصل امتى بقى ده؟ بيحصل في start of systole، في بداية السيستول. تمام. طيب احسن مكان بسمع فيه الفيرست هارت ساوند الايبكس اوف ذا هارت،
ده احسن مكان، ده الميترال اريا. ومكان تاني اللور اند اوف ستيرنم، زي ما هناخد بعد شويه، اسمها الترايكاسبيد اريا في اللور اند اخر الستيرنم. في الاثنين بيكونوا في الفيست انتركوستال سبيس. باراستيرنال ده بيكون اللي هو الترايكاسبيد اريا، والميترال اريا بتكون في الميد كلافيكولار فيفث انتركوستال سبيس. الحاجات اللي بتميز الفيرست هارت ساوند بحرف ال ان الفيرست هارت ساوند بيكون ايه؟ بيكون لونج. اول حاجه لونج، تمام، بيكون لونج لانه موجود في ايه؟ الوحيد اللي موجود في تو فيزز، في الايزوفولومتريك كونتراكشن فيز والرابيد ايجكشن فيز. وبيكون الفتره الخاصه بالفيرست هارت ساوند 15 من 100 من الثانيه. وبيكون ايه تاني؟ بيكون لو بيتش. لو بيتش يعني ايه؟ التون بتاعه البيتش بتاعه قليل، هرتز بتاعتها 30 هرتز، لو بيتش. وبيكون صوت اسمه لب، يبقى 3 بحرف ال بيكون لونج ولو بيتش ولب. اما السكند هارت ساوند في حاجات كلها تكون بحرف الاس. موجود فين؟ بسببه ايه؟ سبب السكند هارت ساوند سادن كلوجر اوف سيمي ليونار فالفز، لما يقفل السيمي ليونار فالفز بشكل فجائي، اللي هم البالمونري والاورتيك فالف. طيب موجود في أي مكان في الكاردياك سايكل؟ موجود في at the end of systole أو beginning of the diastole في الايزوفولومتريك كونتراكشن فيز. طيب أحسن مكان بسمع فيه السكند هارت ساوند هو السكند انتركوستال سبيس. الفيرست هارت ساوند كان في الفيفث انتركوستال سبيس، تمام، في منطقتين، منطقة ناحية الرايت ومنطقة ناحية الليفت بالنسبة للسكند هارت ساوند. السكند هارت ساوند بيمتاز بانه شورت يعني قصير، لانه يحوي، هي عباره عن فيز واحده، الايزوفولومتريك ريلاكسيشن فيز، والديوريشن بتاعته بتكون 12 من 100 من الثانيه. احنا قلنا الفيرست هارت ساوند هو لو بيتش، اما السكند هارت ساوند هاي بيتش، تمام، هرتز حوالي 50 هرتز، وبيكون الصوت زي كلمه ضب. ناخد في الاخر مقارنه ما بين الفيرست والسكند هارت ساوند بشكل مفصل. بعد كده نتكلم بقى عن الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند. قلنا ان الاصوات دي نورمالي ما بسمعهاش في الشخص الطبيعي. عنده الصوت الثالث اللي هو الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند، دول ما بسمعهمش في الشخص الطبيعي. رابط فلو اوف بلاد فروم اتريا انتو فنتريكل بيؤدي الى هذه الاصوات. الثيرد هارت ساوند بسمعه في الايرلي دايستول، تمام، في فترة الماكسيمم فيلينج، لما بعمل ماكسيمم فيلينج للفنتريكل والرابid فلو اوف ذا بلاد فروم اتريا تو فنتريكلز، ومرور الدم بسرعة من الاتريا للفنتريكل في الماكسيمم فيلينج فيز. ده بيؤدي الى الثيرد هارت ساوند اللي هو نورمالي ما بسمعوش في الشخص الطبيعي، بسمعه في التشيلدرن، ولكن ممكن اسمعه في الادلت في الحالات المرضيه، في حالات الهارت ديزيز، لما يكون واحد عنده مشكله ومرض في القلب. طب الفورس هارت ساوند بسمعه فين؟ بنسميه اتريال جالوب، مرتبط بالهارت فيلير، بهبوط في القلب ومشاكل في القلب. الفورس هارت ساوند بسمعه في السايكل في الاتريال سيستول، في منطقه الاتريال سيستول، تمام، وده بيكون في منطقة الليد دايستول. يبقى في الايرلي دايستول بسمع الثيرد هارت ساوند، وفي الليد دايستول بسمع الفورث هارت ساوند، تمام. هل هذا الصوت بسمعه في الأشخاص الطبيعيين؟ لا، نوت اوديبل. النورمال ادلت فقط بسمعه في الديزيزز، في لما يكون في هارت ديزيز. دي رسمة بتوضح المكان اللي بسمع فيه كل هارت ساوند. هلاقي في الاتريال سيستول اللي هي الفيز 1 بسمع الفورث هارت ساوند، تمام. والفيرست هارت ساوند بسمعه في الايزو فولومتريك كونتراكشن فيز، والفيز اللي بعدها اللي هو الماكسيمم ايجكشن فيز. طيب السكند هارت ساوند بسمعه في الايزوفولومتريك ريلاكسيشن فيز، والثيرد هارت ساوند بسمعه في الماكسيمم فيلينج فيز. يبقى during each cardiac cycle بسمع فقط two heart sounds، الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. وإن هذه الأصوات اللي أنا بسمعها بيكون نتيجة الفايبريشن الخاصة بالقصبس وقفلة القصبس، سواء كان
الاتريوفنتريكولار فالفز لما بتقفل بسمع الفيرست هارت ساوند، والسيميليونر فالفز بسمعه لما بقفل السيميليونر فالفز بسمع السكند هارت ساوند. اما الثيرد هارت ساوند بيكون ناتج من الرابid فلو اوف بلاد في مرحله الماكسيمم فيلينج فيز، والفورث هارت ساوند بيكون في مرحله الاتريال سيستول. بسمع الفورث هارت ساوند، وده الصوت الثالث والرابع دول ما بسمعهمش في النورمال كونديشن، فقط بسمع الثيرد في التشيلدرن. طيب عايزين بقى نتعرف، وممكن في الامتحان نجيب لك شكل الاستيزوسكوب كرسمة، اقول لك ايدنتيفاي واجيب لك اسئلة عليها، ولازم تكون عارف البيانات اللي موجودة عليها. تمام. عندنا الاستيزوسكوب اللي هي السماعة اللي بستخدمها في سماع اصوات القلب، عبارة عن تشيست بيز، دي المنطقة اللي بحطها على التشيست واللي فيها البل والديافراغم. تمام. منطقة الكون ومنطقة الدايفراغم. وعندنا الرابر تيوبس، ده التيوبز اللي متوصلة بالسماعة، والاير بيسز اللي دايما وانا بحط السماعة في وداني دايما احطها لبره عشان خاطر تبقى ماشية مع الدايركشن اوف اكسترنال اوديتوري ميتس، ولازم ده نكون عارفينها وبنحاسبك عليها. لو كان الامتحان شفوي وبنقول لك شو حط السماعة في ودانك، هتحطها بالشكل السليم ولا لا. شكل الاستيزوسكوب دي منطقة الديافراجم والكون، وده عبارة عن الوضعية اللي موجودة بتكون لبره شوية عشان تاخد نفس الاتجاه الخاص بالاكسترنال اوديتوري ميتس. يعني ممكن اجيب لك في الامتحان رسمة زي دي كده واقول لك ايدنتيفاي، بعد كده اقول لي اليوزز الخاصة بالاستيزوسكوب. تمام. ممكن اسالك بقى سؤال، مثلا اقول لك الفيرست هارت ساوند بيكون في انهي جزء في الكاردياك سايكل، السكند هارت ساوند بيكون في انهي جزء، ايه سبب الفيرست هارت ساوند، ايه سبب السكند هارت ساوند، وهكذا، واسئله في خلال المعلومات اللي احنا بنقولها لكم. النقطة بقى اللي مهم لازم نكون عارفينها، احنا هنحط السماعة فين. الاسكولتاتري ارياز الخاصة بالهارت ساوندز. الاسكولتاتري ارياز عبارة عن 4 أماكن، كل كومبوننت خاص. احنا عندنا الفيرست والسكند هارت ساوند ده اللي هسمعهم. والفيرست هارت ساوند عبارة عن 2 كومبوننت، عبارة عن كلوجر اوف مايترال اند ترايكاسبيد فالف، يعني لما بيقفل المايترال والترايكاسبيد بسمع الفيرست هارت ساوند. احسن مكان اسمع فيه منطقة قفلة الميترال لما يقفل الميترال فالف مكان معين، والترايكاسبيد ليه مكان معين احسن مكان اسمعه فيه. طيب السكند هارت ساوند عبارة عن قفلة الايه، لما يقفل الاورتيك والبالمونري فالف. الاورتيك اريا دي اللي بسمع فيها مكان السيميليونر اورتيك فالف لما بيقفل، والبالمونري اريا دي لما بيقفل البالمونري فالفز. طيب الاماكن بقى بتاعتها، دي الأماكن الخاصة بالأماكن اللي بحط فيها السماعة عشان أسمع الهارت ساوندز. لو أنا عايز أسمع الفيرست هارت ساوند بحط السماعة في منطقة الإيبكس، في المنطقة دي اللي هي موجودة فين؟ موجودة في الفيفث انتركوستال سبيس، تمام، في الميد كلافيكولار لاين. تمام. بحط السماعة فين؟ في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين، دي أول مكان بحط فيه السماعة. طيب عايز اسمع الفيرست هارت ساوند، بس عايز اسمع ايه بقى؟ عايز اسمع الترايكاسبيد كومبوننت، قفلة الترايكاسبيد احطه فين؟ في نهاية الاستيرنم في الفيفث انتركوستال سبيس، تمام، باراستيرنال بجوار الاستيرنم، تمام، بجوار اند اوف استيرنم. دي المنطقة اللي هي ترايكاسبيد اريا، يبقى المنطقة دي اسمها المايترال اريا، والاتنين مع بعض بيشكلوا الفيرست هارت ساوند. طب عايز اسمع يا شباب السكند هارت ساوند، احط السماعه فين؟ بحطها فوق بقى في البيز اوف ذا هارت، بحطها في السكند انتركوستال سبيس، يا اما ناحيه الليفت يا اما ناحيه الرايت. لما بحط في السكند انتركوستال سبيس في اتجاه الليفت بسمع البالمونري اريا دي، بسمع قفله البالمونري فالفز. ولما بحط السماعه في منطقه السكند انتركوستال سبيس في ناحيه الرايت، ده بسمع الاورتيك اريا. يبقى عندي كام اريا يا شباب بحط السماعه فيها؟ بحط السماعه في 4 اماكن. احطها في الميترال اريا، في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين، في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين، او احطها ده ماترال اريا، احطها في الفيفث انتركوستال سبيس بارا ستيرنال، او ادز بجوار اند اوف ذا ستيرنم، ودي الترايكاسبيد اريا. او بحط السماعه في السكند انتركوستال سبيس تو ذا رايت، ودي البلمونري تو ذا رايت، يبقى بتكلم عن الاورتيك اريا، تمام، وتو ذا ليفت يبقى بتكلم عن البلمونري اريا.
لازم نكون حافظين الكلام ده، لأن ممكن في الامتحان أجيب لك رسمة وأسيب لك هذه الأرياز وأنت تعنون كل أريا. الأريا دي مثلا هي الميترال أريا، الأريا دي هي الترايكاسبيد أريا، ودي البالمونري أريا، ودي الأورتيك أريا. طب واحد يقول لي دلوقتي انا هعرف ازاي احدد السكند انتركوستال سبيس كلينيكالي؟ ازاي انا كلينيكالي اقدر احدد السكند انتركوستال سبيس؟ عن طريق حاجه اسمها انجل اوف لويس. وانجل اوف لويس دي بنحسها وانت نازل بايدك في منطقه الاسترنم والجنكشن ما بين المانيبريوم ستيرناي اند بادي اوف ستيرنم، اللي هو منطقه الجنكشن دي يا شباب. هنمسح كده الاول عشان نوريها لكم. مانيبريم سترناي دي منطقة المانيبريم سترناي والبادي اوف ستيرنم، تمام. المنطقة الجنكشن ما بينهم اللي هي المنطقة دي، المنطقة اللي ما بينهم دي منطقة الايه الجنكشن ما بين المانيبريم سترناي والبادي اوف ستيرنم. طيب هذه المنطقة بتواجه على طول السكند انتركوستال ريب. يبقى بنزل بصبعي كده على المنطقة الاقي ايه؟ منطقة عالية سنة في هذه المنطقة وانا نازل عند الشخص، يبقى اعرف ان دي انجل اوف لاوس. يبقى قصادها على طول ده السكند ريب. انزل تحتيه على طول يبقى ده السكند انتركوستال سبيس، تمام. بعد كده الاقي الثيرد ريب، يبقى الثيرد انتركوستال سبيس. بعد كده الفورث ريب، الفورث انتركوستال سبيس. ثم الفيفث ريب والفيفث انتركوستال سبيس. يبقى دي الطريقه كلينيكالي ازاي بقدر احدد انا في انهي سبيس وانا بحط السماعه. هحطها في السكند انتركوستال سبيس ازاي؟ بحسس على الاسترنم وفي منطقه الجانكشن ما بين المانيبريم سترناي والبادي اوف ستيرنم انجل اوف لويس. قصادها على طول يبقى السكند انتركوستال سبيس، انزل بيها يبقى السكند ريب، يبقى تحتيه السكند انتركوستال سبيس. البروسيدور اللي بنستخدمها عشان احدد الفيرست هارت ساوند، دلوقتي انا حددته وحطيت السماعه، وبقى عارف لما احط السماعه في الميترال اريا بسمع الميترال كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند، ولما احط السماعه في ترايكاسبيد اريا بسمع الترايكاسبيد كومبوننت اوف ذا فيرست هارت ساوند. والفيرست هارت ساوند ده متكون من الكلوجر الخاص بالميترال فالف والترايكاسبيد فالف، يعني عباره عن تو كومبوننت بسمعهم كصوت واحد عالي لان الاثنين بيكونوا في نفس الوقت. وبحط السماعه في منطقه السكند، في السكند انتركوستال سبيس ناحيه الليفت، يبقى كده بسمع البلمونري اريا، وناحيه الرايت بسمع الاورتيك اريا. وبكده سمعت التو كومبوننت الخاصين بالسكند هارت ساوند. نجيب رسمة زي كده يا شباب، هنلاقي المنطقة دي كده أنا بنزل كده ده منطقة الإيه الجانكشن أنجل أوف لويس، وتحتها السكند انتركوستال سبيس ناحية الليفت وناحية الرايت. ناحية الليفت بيكون البالمونري اريا، وناحية الرايت بيكون الأورتيك اريا. لما بنزل من الكلافيكال كده الميد كلافيكولار لاين وبنزل بالفيفث انتركوستال سبيس يبقى دي الميترال اريا. في الفيفث انتركوستال سبيس بس ستيرنال بجوار الاسترنم دي الترايكاسبيد اريا. ازاي بقى انا كلينيكالي حاطط السماعه وبسمع الاصوات واعمل تايمنج للفيرست هارت ساوند؟ وانا حاطط السماعه على القلب العيان بحط ايدي على الكاروتيد ارتري وبسمع وبشوف بحس البلس الخاص بالكاروتيد ارتري. وقت ما انا بحس البلس ده وقت السيستول، ده متوقع ان انا اسمع في اوله في الفيرست بارت اوف ذا سيستول بسمع اللي فيرست هارت ساوند، والسكند بارت وفي نهايه السيستول وبدايه الدايستول بسمع، يعني بعد النبضه بشويه بسمع السكند هارت ساوند. دي الطريقة اللي بعمل بيها تايمنج للهارت ساوند. مهم جدا نكون عارفين ان الهارت ساوند، تمام، مش بحط السماعه في المنطقه اللي فيها الفالف، لا بحط السماعه اللي هي كورسبوندنج للصوت بيروح ليها قفله الفالفز. يعني ايه؟ يعني لازم نكون عارفين ان الصوت ان الفالف مش موجود في المنطقه اللي بحط فيها السماعه، لا. not the corresponding valves of the heart don't lie under these areas. مش موجود الفالف تحت هذه الارياز، ده الصوت اللي صادر عن قفله الفالف هو اللي بيكون مسموع احسن في هذه الارياز. سؤال بقى مهم وبيتكرر في امتحانات العملي، ايه هي استخدامات الميديكال ستيزوسكوب؟ وكنا خدناها في شرحنا للارتيريال بلاد بريشر. قلنا ان الستيزوسكوب بستخدمه في الميجرمنت اوف ذا ارتيريال بلاد بريشر، وده اول استخدام ليه، وبستخدمه في الاوسكالتاتري ميثود. انتوا عارفين الارتيريال بلاد بريشر لما بقيسه بطريقتين مع بعض متكاملتين، الاثنين مع بعض لازم ببدا ببلباتوري واكمل باوسكالتاتري ميثود. الاوسكالتاتري ميثود بستخدم فيها السماعه اللي هي الستيزوسكوب.
تاني حاجة بستخدم فيها السماعة هي سماع الهارت ساوندز، الفيرست والسكند هارت ساوند، تمام، في الادلت، او الثيرد والفورث هارت ساوند في الناس اللي هي الديزيزد. ايضا بحط السماعه على التشيست عشان اشوف دخول الهواء جوه التشيست وول او جوه اللنج وخروجه، وهل في ويزس وفي صوت غريب على الصدر ولا لا، تشيست ساوندز. ايضا بحطه في الابدومين عشان اسمع الانتستينال ساوندز، يعني مثلا واحد عمل عمليه عشان اطمن ان الانتستينال ساوندز شغاله كويس وان مفيش اي اوبستراكشن، بحط السماعه عشان اسمع الانتستينال ساوندز، الاصوات الموجوده في ايضا ممكن استخدم السماعه في سماع الفيتال هارت ساوندز، اسمع الفيتال هارت ساوندز، صوت القلب الخاص بالجنين، ممكن اسمعه بالاستيزوسكوب. يعني في نهاية الهارت ساوندز بحب نعمل مقارنة كاملة لكل الحاجات الخاصة بالفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند، ودي موجودة عندكم في الكتاب ولازم تكونوا عارفينها لأن هيجي منها أسئلة. مقارنة ما بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. بنقول إن الفيرست هارت ساوند ده عبارة إيه السبب بتاعه؟ sudden closure of atrioventricular valve الميترال والترايكاسبيد valve. السكند هارت ساوند كان سببه sudden closure of semi-lunar valves البلمونري والاورتيك فالف. تاني حاجة site of best hearing، أفضل مكان بسمع فيه الفيرست هارت ساوند في الليفت انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين دي الميترال اريا، أو في اللور ستيرنم دي الترايكاسبيد اريا. أما السكند هارت ساوند بسمعه في الرايت سكند انتركوستال سبيس، والرايت ده هو الاورتيك اريا، والليفت سكند انتركوستال سبيس ده البلمونري اريا. الريليشن تو كاردياك سايكل، الفيرست هارت ساوند في تو فيزز خاصين بالكاردياك سايكل موجود فيهم الفيرست هارت ساوند، الايزوفولومتريك كونتراكشن فيز والرابيد ايجيكشن فيز. اما السكند هارت ساوند بيكون في وان فيز الايزوفولومتريك ريلاكسيشن فيز. الكاركترز الخاصة بهذا الصوت ده بيكون ايه؟ الكاركتر بتاعه بيكون له بيتش، بيكون من 25 ل 45 هرتز، اما السكند هارت ساوند بيكون هاي بيتش، بيكون 50 هرتز. وهنحفظها ازاي؟ ان الفيرست بيكون 3 ال، بيكون لو ولاب، وبيكون لونج الديوريشن بتاعته 15 من 100 من الثانية، تمام. اللاودنس الخاص بالفيرست هارت ساوند بيكون اقوى مور، تمام، وبيكون التايمنج بتاعنا في 2 فيزز اوف كاردياك سايكل، اما السكند هارت ساوند في 1 فيز. دي رسمه بتبين لنا البوزيشنز الخاصه بالهارت. لو شاورنا لكم مثلا عاديه يا شباب تقولوا دي انهي اريا؟ دي الميترال اريا الخاصه بسماع الفيرست هارت ساوند. طب دي tricuspid area of the first heart sound. طب دي يا شباب اللي هي second intercostal space to the left دي البلمونري اريا، وتو ذا رايت هي الاورتيك اريا. ده كده الموضوع الأول، المحاضرة الأخيرة في عملي الكارديوفاسكولار ميديول. نتمنى نكون بسطنا المعلومات، ونتمنى لكم التوفيق بإذن الله. ولازم في امتحان العملي كلنا يعني لا نرضى إلا إن احنا نجيب الدرجات النهائية في امتحان العملي. بالتوفيق إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.